يا دكتور عايز اتشخص انا بشخر فعلا ولا لا، وبتخنق فعلا ولا لا وانا نايم. بص يا صديقي، مشكلتك بتحصل وانت نايم، يبقى افضل تشخيص ليها وانت نايم. الطريقة الاولى انك بتعمل حاجة اسمها سليب لاب او دراسة نوم. دراسة النوم عبارة عن جهاز هشرحه لك بعد كده بالتفصيل الممل، بس الجهاز ده بتنام بيه، بيسجل حضرتك نمت كام ساعة، خدت كام نفس، شخرت ولا لا، اتخنقت ولا لا، الاكسجين في الدم كان عامل ازاي، الضغط عامل ازاي، رسم القلب، رسم المخ، وحاجات تانية كتير. وبناء عليه بيتقيم المشكلة بشكل كبير جدا، وكمان بيطرح لنا حلول العلاج. طيب، اوبشن 2 انك لازم تعمل حاجه اسمها دايس ده عباره عن منظار. الدكتور بيديك بنج خفيف في اوضه العمليات، مش بنج كلي، يعني ما يشابه حاله النوم. البروبوفول او اي دواء تاني بيخليك تنام شويه. لما تنام يجي الدكتور داخل بحاجه رفع سن الالم، داخله من الانف لحد الحنجره. بنشوف وانت نايم ايه اللي بيحصل فيه انهيار، ايه اللي بيكولابس، ايه اللي بينهار منك، يقوم الهواء يحك فيه، يقوم يحصل الشخير. او ايه اللي بيقفل المجرى، اللي بيقفل عندك، يقوم يحصل الاختناق وتبتدي المشاكل الكبيرة. هي دي فكرة تشخيص الشخير والاختناق أثناء النوم. طبعا في فحوصات تانية بتتعمل زي رنين مغناطيسي أو غيره أو غيره، بس دي مرحلة بعد كده. لازم الأول الخطوتين، السليب لاب أو دراسة النوم، والدايس أو منظار تشخيص النوم.